كاملين بكم عاقلين على المراة الهندية اللي طلبات مني الزواج وبغاتني نتزوجها، فمازال لحد الان كتهضر معايا وكتصيفط لي ميساجات. وهاد المرة قالت لي شري لي تليفون، طلبات مني انني نشري لها تليفون. وانا اليوم عند الطيارة باش غادي نرجع عند العائلة الهنديه، فداك الشيء علاش غادي نمشي نشري جوج تليفونات، واحد غادي نعطيه للمراة اللي طلبات مني الزواج، وواحد غادي نعطيه للام ديالنا الهندية اللي مسكينه دابا راه ناعسه في الطبيب، فغادي نشري ليها تليفون ونديه ليها هديه. جبت واحد الموتور هو اللي غادي يديني للمول، هو الموتور اللي غيوصلنا حتى للمول. الاخوان، لقيتوني دابا كنتواجد داخل المول، غادي نمشي نقصد واحد المحل اللي كيبيعوا فيه التليفونات وغادي ناخذوا جوج تليفونات ان شاء الله نديهم معانا. انا مع السيدة دابا باش غتختار معايا التليفون اللي غادي ناخذوه، فغادي نشوفوا شي تليفون مليح ناخذوا جوج تليفونات ان شاء الله. I want two. Can you show me? If you want two, different capacity and different price. For this, I don't have the display. This is the different capacity, 64 and قلت لي واحد فيه 64 جيجا وواحد فيه 28 جيجا، ولكن كلها والثمن ديالو. واقيلا الخوت غادي ناخذ هاد الزوج، هذا Smart 20، Smart 20، Infinix Smart 20. قولوا لي واش plan ولا لا الخوت. غناخذ لهم جوج، واحد فيه 8 128 جيجا، واحد فيه 64 جيجا، وبجوج بيهم فيهم 8 في ال RAM. فدابا بقى لكم نتوما غتردوا عليا في الكومونتيرات بالرجوله، ما تكذبوش عليا، ردوا عليا في الكومونتيرات لمن نعطي التليفون اللي فيه 128 جيجا ولمن نعطي التليفون اللي فيه 64 جيجا. واش نعطي 128 جيجا لديك السيدة اللي طلبت مني التليفون، اللي بغات تزوج بيا وطلبت مني الزواج، الله يهديها والله يسمح ليها، ولا نعطي الام ديالنا التليفون اللي فيه 128 جيجا؟ لمن نعطيه؟ انا غالبا الخوت غادي نعطي التليفون اللي فيه 128 جيجا للام ديالنا الهنديه، هادشي اللي بان ليا حيت عزيزه عليا بزاف، فنعطيوها شي حاجة اللي مزيانه. فانتوما اش بان لكم؟ شكون يديها التليفون وشكون يديها التليفون؟ Okay، I want this one. Do you want this? Yeah، I can pay by card. Yes. Okay، وغادي نمشيو نخلصوا ب la carte دابا الاخوان. صافي، التليفونات ديناهم، حتى نمشيو نديروا لهم ال unboxing. دابا غيبقى لينا غير نخلصوا التليفون وصافي. One minute, yes, sir. Okay، صافي، دابا الخوت غنخلصوا نديو لهم التليفون. بالرجوله ردوا عليا في الكومونتيرات، قولوا لي لمن نعطي التليفون اللي فيه 128 جيجا، التليفون اللي فيه جيجات بزاف، واش الام ديالنا الهندية اللي مسكينه راه مريضه دابا، الله يشافيها، دعوا معاها بالشفاء الخوت، ولا نعطيوه لديك السيدة اللي مسكينه قالت بغات تزوج بيا وطلباتني بالتليفون، قالت لي بغيت التليفون. صراحة هي اللي طلباتني الاولى ماشي الام ديالنا. الام ديالنا مسكينه دريويشه ما كتطلب والو، غير عايشه وباغي غير راحة البال. الاخرى طلبات مني تليفون ما بغيتش نردوا لها في وجهها، واليوم عندي الطيارة ان شاء الله. صافي الخوت، التليفونات ها هما عندنا، بقى لينا غير نمشيو للدار ونجمعوا الفاليزه ديالنا ونمشيو للمطار ونديو لهم هادشي هذا. وان شاء الله غادي نمشي دابا لواحد ال market هنايا غنتقدى لهم شي عباية ولا شي حاجه، نمشي نشوف شنو عندهم ونتقدى لهم شي عباية ديال المسلمين الخوت. Thank you so much، bye bye. هاي هادشي كي الاخوان باش خدينا التليفونات ونمشيو في حالنا. دابا نمشي نشوف لهم شي عباية ولا شي حاجة في واحد القصاريه كاينه هنا، من بعدها نمشي نهز حوايجي حيت ما بقى ليش الحال، خصني نمشي للمطار. فالخوت كاملين بكم تكونوا باقيين عاقلين على هاد البلاصة هذه اللي ولات دابا مهجورة الاخوان. الام ديالنا الميمه ديالنا راها في السبيطار، جيت ما لقيتهاش، راها في السبيطار مسكينه، الله يشافيها، دعوا لها بالشفاء. انا وصلت حتى لعندهم، ها هو المدير ديالنا، واش المدير كيوجدوا لي فين نبات هاد الليلة. غدا نمشيو نشوفوا الام ديالنا الميمه ديالنا مسكينه، فدعوا معاها بالشفاء الاخوان، راها مريضه بسبب السكر، طلع لها السكر بزاف، دعوا معاها الاخوان بزاف، بغيتكم تدعوا معاها. غدا غنمشيو عندها ونزوروها ان شاء الله. فمازال كاين الجزء الثاني، الا بغيتوا الجزء الثاني خليو لي في الكومونتيرات كاملين، بغينا الجزء الثاني، بغينا الجزء الثاني، وغادي نلوح لكم الجزء الثاني. صراحة هاد الرحلة باش وصلت هنايا تقامت عليا غالية بزاف بسبب المازوت، ما كاينش المازوت، جيت ب 1500 درهم، فاش وصلت هنايا مول الطاكسي زاد عليا 700 درهم اللي ولات 2200 درهم باش وصلت عندهم ب 2200 درهم الصاد في طاكسي. فضربت التماره ديال بصح. السنة الجزء الثاني الاخوان غادي نلوحوا لكم، نشوفكم كاملين في كومونتيرات الخوت.